السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. موديلات نهار اليوم تحفة ولا اروع. بدون اطالة نبدا لكم باول موديل بهاد القندورة او جاي style robe كما راكم تشوفوا، بقماش ال fibrane satiné، وفي les manches وفي الحزام وفي ال volant تاعها جاية بقماش الكريب. اما القندوره الثانية هذه بقماش ال fibrane satiné. اما هذا الموديل ايضا بقماش ال fibrane satiné. اما هذه القندوره خياطة simple بقماش ال fibrane، موديل ولا اروع. نمر لهاد القندوره اللي جاية بهداك الصدر وجاية بقماش ال viscose وفيها بزاف les couleurs. اما هذا الموديل ولا اروع، جايب هذاك ال galon وبهذوك الاحجار في الصدر بال biais في les manches كما راكم تشوفوا، والقندوره جاية بقماش ال fibrane décharge. اما هاد القندوره خياطة ولا اروع بقماش ال fibrane المنمر. اخر موديل معنا هادي جاية بقماش ال viscose. بهاد القندوره وصلت الى نهاية هاد الفيديو. سلامي لكم، تهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.